السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم. نحن نتواجد عند أحد أهرامات الولاعة المملكة الشريفة، خصوص مدينة سلا، ألا وهو الحاج النية المعروف يعني على الصعيد الوطني. فهو معنا الأخ الولد ديالو السي رشيد، إن شاء الله شي كلمة. خويا الحاج مرحبا بك اخي. الله يحفظك. الحاج مرحبا بك في مدينة سلا ومرحبا الله بك في يعطيك وقت الحاج الخير. النية. الله يكبر وتحية بك. للناس الوجده كاملين، مرحبا بكم وتحية لكم من هذا المنبر، والحمد لله نهار كبير هذا. الله يحفظك. ومرحبا بكل السي خويا جميع رشيد، الإخوان. غير واحد مرحبا. السؤال بسيط باش ما يعني انت التخصص ديالكم يعني المسافة، هادشي اللي التخصص كنعرفوا ديالنا عليكم. هو المسافة الماراثون، يعني من اللي 600 هو 700. لا، من 700 الى 1200 ان شاء ياك الله. الحمد هذا هو لله. التخصص ديالنا. حنا شهادة لله نعرفوا هاد الناس هادو تقريبا اكثر من 10 سنين، الحمد وسمع لله. عليهم غير الخير نلعبوا وحبابنا. التحميمه هذه اللي هي لعبه ثلاثة الطلق ديال 1000 بالبريات، تبارك الله اللهم بارك. لعبه سيد الخطاري، لعبه سباق بوكراع، ولعبه سباق العيون طاح. الله يسخر. وانت اللي هي تتحصل على ثلاثة انطلاقات ديال 1000، حاصله على ثلاثة شواهد تبارك الله. تبارك الله، الله يسخر لك. الله وفق الحاج النية. الله يسخر، الله وانت يسخر. تبارك الله اللي هي جميله، اللهم بارك، والله يسخر الاخوان. معنا الاخ العلوي، هذا جارهم ويعني على السواعده معروف. السواعده معروف، تا هو مولع وناشط مع راساتو وعارف تا الحمام تاع الحاج النية، عارفو اكثر من الحاج. مرحبا بنا عندك اخويا العلاوي. بالعكس مرحبا شي بك كلمة انت الله يحفظك. عندنا اخي الله يحفظك. الحاج. مرحبا، الله وهذا يحفظك. شرف مدينة سلا. الله انت عاشق طويل، الله وجيتي عند لفت الحاج النية ونفس مرحبا. الوقت كبرتي بينا، الله يكبر الله بك. يا ودي مرحبا. وشوف ورسالة لاي مولوع يبغى يلعب يعني ال grand fond وناوي يدير ال grand fond باش تولي عنده سلالة، كنصيحه واخا نكون انا بعيد على الحاج النية ولا ما تنجيش الحاج النية، الاوصون ديال هذا الحمام السعودية الاوصون ديالو عالمية، يعني فيه les internationales، فيه اكثر من 20 حمامه يعني ضاربه ال première internationale. يعني نهضروا على الويغن كاين كثير، نهضروا على الفندر ويغن، نهضروا على الفان وروي، نهضروا على la lignée الاردن، la lignée الطول ولا جميع الحمامات، نهضروا على الكيبرز واحد جوج وثلاثة، نهضروا على الفان ديبول، واش فهمتيني، نهضروا على لومان بايزن. وهاد الذكر يعني اللي هضروا عليهم ديال سبيريت، هذاك الذكر دار première internationale برشلونة في 25000 حمامه. المهم جا في شي ثلاثة د الحمامات. المهم هاد الاوصوم ديال الحمام مجموع معصور هذا. حمام. وثاني حاجة لعب في برا ودخل السعودية، يعني لعب سكاكا واحد وسكاكا جوج اللي لعبها في التسعينات، عاد ولات عرعر في بداية الالفينات، عرعر واحد وسكاكا جوج. المهم حمام لعب 1000 كيلومتر في السعودية، ولعب 1200، 1100، 1250 في اوروبا، وجا لهنا المغرب عاوتاني لعب بوجدور 1240، 1240، لعب 1100، لعب انجازات 1000، 980، 960 حتى 900 كيلومتر. وعاد زد عليها الحمام تلعبوا به. اول حاجة حنا صغير، يعني الحمام عنده 6 شهور 8 شهور تنصيفطوه لطنطان 760، يعني تنعنو به في 600 وفي 660 و 760 العام الاول. العام الثاني automatiquement تنصيفطوه ل 1000. تبارك الله. وهذا وهذا الثالث راه تنصيفطوه لبوجدور. تبارك الله، هذا ما يبقاش غير كلام، هذا راه ارض الواقع، ماشي غير هضره حنا نهضروا. يعني هذا يعني فين ما مشينا في المغرب الى شي واحد عنده الحمام تاع الحاج النية يعطيك هذه الهضرة ويبرهن لك بلي ان هذا الحمام لعب. الحمد لله. يعني لما تخلطش وداك الشيء وبقى راه غادي يلعب، ما كاينش المزاح، ما كاينش البصمة ديالو. شوف كاينه. وخير دليل الحمام دخل في 2003، تيسبق من 2004، 2005، 2006 حتى لهاد السنة 2023. راه اللي ضرب ال première يعني راه حفيد سعودي مخدوم مع دماء اخرى. المهم هاد الاوصون ديال هاد الحمام باقا تتفوز هي بوحدها، هي مخلطه دماء اخرى. خويا العلاوي الله يحفظك، هي الله داكشي يجازيك اللي بخير. ومعنا الحاج، شي كلمة الحاج، غير كلمه، غير دعوه الخير. حنا ما تقولنا والو، ما تهضرنا لا على حمام لا والو، قلنا الله يسخر. الله يسخر. وصافي. واللي دا شي حاجة الله يسهل عليه. من الحاج. الله يسر امره. صافي، الله يعطيكم الله الخير. يسر أمره. والى هنا. اي واحد إن دا شاء الله. حمام الحمد لله بقى راسنا مرفوع. الله يحفظك والله يجازيك بخير.